هون اكواريوم. شوف القعدة الحلوة، قديش في عالم. شايفين مثل مسرح، وفيها كلها هيك حواليها مطاعم والبحر. شوف المطاعم تحت، شوفوا هاي المطاعم هون، هاي الشط تحت. لا هذه كثير حلوة هون. شو ما أحلى منظر البحر من هون، سبحان الله. مرحبا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيتكم فيديو جديد من هلا انا باكواريوم، رح كل شيء بشوف شيء حلو رح صور لكم اياه. وصلنا على اكواريوم فلوريا. شوف البحر، شوف الخضار، في هوا منعش. سبحان الله ما احلى المنظر، ان شاء الله. هاي اكواريوم، رح ندخل على المول باكواريوم. ما بصير الا يمكن نفتح لنفتح. حلو، كيفكم احمد؟ يلا ننزل لتحت نتفرج احلى كثير شيء حلو. هذا المول باكواريوم، يعني احلى مول بشوفه بكل اسطنبول، وكثير كبير. شوفوا ما احلاه، ما شاء الله. شوفوا الاسماك هون، يا الله على المنظر. شايفين السمكات؟ جد حلو. تسأل على السعر، كثير حبيته. يا في العقل، يا شوف الاصفر كثير حلو، هذا كله على الراسة. شوف الابيض. واقفين على السوق، في مطرب هون. شوفوا شو في شغلات حلوة معروضة، ما شاء الله ما شاء الله. اكسسوارات، رسومات، هاي معروضة، يمكن ما بعرف عاملين عليها عروض، ما بعرف. هاي اطواق، شي حلو. هاي انا عم بصور لكم جيلاتين. وين الصالات؟ ما في. طلع طلع، ما شاء الله ليك شي حلو. كثير بحب الجيلاتين يا جماعة، شكله منظره ما بعرف بحبه. Hepinize bir kez daha çok ama çok teşekkür ederim. ما شاء الله عليكم، يعني Çok sağ olun. تعال صورك أنا نشوف الحفلة. Ve arkadaşlar yalnız çok önemli bir noktayı da sizlere söylemeden geçmeyeyim. Instagram'da İzle Vakfı ve Parkbank grubunun hesabını lütfen takip etmeyi unutmayın. على فكرة فراشات حقيقية عندي ها. YouTube kanalını takip edebilirsiniz. فراشات حقيقية. Çok güzel çalışmaları var vakfımızın ve bütün bunlardan haberdar olmak için bu söylediğim hesapları takip etmenizi sizden önemli rica ediyorum. Şimdiden göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. شوفوا شو حلوين الاكسسوارات، يا تاخذ عقل. خواتم، فراشات، كل موديل احلى من الثاني. والله شيء بجنن، كثير شيء حلو. طلع. This lira. Esen diğerleri nerede? شوف على الوردات ما شاء الله. شوفوا شوفوا عقيق ما شاء الله، عقيق اصلي هذا. شو بدك؟ شايفين؟ شوفوا هاي الزلمة. يا İyi karşı. Nazar, kötü enerjiler, negatif enerjiler. ما شاء الله. هاي السمكات شوفوا هون ما شاء الله. غرف قاعدة. هون حلو، شوفوا بشاكير هاي كأنك، ايه بشاكير. شوفوا ما أحلاهم، أحرف بشاكير. كله ألوان لفت نظري كتير حلوين ما شاء الله. شوفوا فناجين القهوة، يا الله شو حلوين. شو هاد؟ كتير حلو يا جماعة، مزوقين ولا النظارات. هلا مرحبا، ما شاء الله شي حلو النظارات، ما بعرف كتير حلوين. شوفوا يعني حبيت صوركم كتير. شوفوا هون الشناتي ما أحلاهم، كتير لفتوا نظري. شوفوا هون مكسرات. شوفوا هون هاي المطاعم عند البحر، هاي طلة البحر. شوفوا مطاعم. شوفوا المنظر انتو ما شاء الله يا جماعة. شوفوا هون اخطبوط، انواع الاسماك. هاي الاخطبوط في طال البحر. شوفوا حتى بس ريحته ما طيبة يا والله. هذا وليه؟ اليوم غدينا اخطبوط. مين بياكل اخطبوط يا جماعة؟ اكتبوا لي بالتعليقات مين بحبه. ريحته بتفطس جد. السمكة حقيقي. شوفوا فيك على السمك، انواع السمك، بس لازم ما يكونوا اذا ميتين ما طيب. لك ليش طالعة ريحته؟ شوفوا مطاعم ماكدونالدز ما شاء الله. هي مطعم شي بياخذ عقل، كلها مطاعم هون. شوفوا هون انواع الورود، يا شي حلو. شوفوا شوفوا شي بجنن، ديكورات هدول. وش قد حلو. شوف شوف هالعطورة تاخذ العقل شكلها. هاي ورد ودرع ومدري ايش، شغلات كتير حلوة. هاي صورتكم اياها شقد حلو. موزن موزن بلاستيك. اي بعرف. تعال تعال خلص. هاي انواع البسكليتات، شي بياخذ. شوف على الموديل. يا سيارة لك من هاد بشار. تكسير مستر بن. هذا على فكرة على الكهرباء، شي حلو. مستر بن كتير حلو. على السيارة البريطانية. شو سعرهم؟ شي يوي على السيارة، والله واحد ما يجيب سيارة من هذيك، يجيب من هي السيارة. اللي تقدر تروح فيها وين بدك. شي بياخذ عقل. ليك شوف شو انواع السيارات ما احلاهم. شو هاي؟ يوي ما احلاها. وهي انا جماعة هاي السيارة حقها 35,000، والله العظيم ما غالية. يعني أنا أخذ حالي المهم مش أركب سيارة، بس على الكهرباء بدكم دايما تشحنوها، دايما شحن شحن. ايه جاي لك هداك شكله. شوفوا هالورود الحلوة ما أحلاها. طلع خضار والبحر. هي قبالكم بحر قبالنا، وهي مدينة الملاهي. شوفوا جايين على مدينة الملاهي. شايفين خضار ما أحلى ما شاء الله. شوفوا الاهتمام ما شاء الله بالحدايق. شايفين قطار الموت، سباق السيارات. رح أركب سيارة يا عين، هي أحلى شي. تطلعوا هي مدينة الملاهي قريبة من البحر. شوفوا البحر وين. عين ليش بدك تركب؟ عشان أنا بالسباق، سيارة أنا سباق. بقطار الموت. أنا راح قلبي سيارات. ما بحب لهي أنا الباخرة، بكرهها، بدوخ فيها. الأعداد الحلوة يا الله، شوفوا ما أحلى الحديقة، ما أحلى هالشجرة. إي والله هو الربيع. هاي مدينة الملاهي قريبة من البحر، هلا رح نروح عليها. شو هالبيت الصغير، يعني جد حلوة الحديقة. ليك ليك شقد حلوة هي. البيت كليب. يا عيني. شو هنيك مرجوحة صغيرة للأولاد. طلع على الخضر. شوف عروس جاي هون تتصور. شوف الفراشة، ليك في فراشة، ليك ليك عم بتطير. شوف العروس عم تتصور هون. شوف هذا الشلال ما شاء الله شو حلو. شوف عم تصور العروس، شايفين؟ شد حلو هالمنظر يا الله، شو حلو. طلع سيارات، في سيارات. ما شاء الله. شوفوا هنيك عروس، ليك هنيك هنيك هنيك، ليك ما احلاها كيف عم تتصور. ما شاء الله شي حلو. شايفين المناظر حلوة ما احلاها. هي نحن بفلوريدا، هي مدينة الملاهي. شوفوها. شوفوا البطة، ليك البطة، ليك البطة، شايفين البطة؟ شي حلو. رحنا على نفطر، جايبين فطور، رحنا قاعد نفطر هون. أنا رح أشلح بوطي وأغطي إجري. بدي حدا يدير باله. nice. كل حد يدير باله على هيك. شايفين يا زلمة؟ عشان انت بتحسن تاخده. هذا الشر، هذا القعدة حلوة. أنا رح أشلح بوطي وأغطي إجري. كثير حلو صافي. شوفوا هني صافي ما أحلى. هلا رح نطلع. Süreniz yanar, haberiniz olsun. أنا رح Yavaş kullanıyorsunuz. Virajlarda dikkat edin. كثير كثير حلوة، فيها متعة ركبة سيارات السباق. Herkes gaza bassın. كثير بحبها هيدي، كثير حلوة. هاي البحر أمامنا. شوف المنظر، شوف الهوايات غير شكل، هوايات غير شكل والله. أحلى جو وأحلى أحلى قعدة ما شاء الله، شي حلو. شوف القعدة الحلوة، شوف قديش في عالم شايفين، مثل مسرح، وفيها كلها هيك حواليها مطاعم والبحر. شوف المطاعم تحت، شوفوا هاي المطاعم هون، هاي الشط تحت. لا هذه كثير حلوة هون. شو ما أحلى منظر البحر من هون، سبحان الله. البحر بجنن. عجبتني هاي الخفافة، بس جد حطوا لها السعر هيك برأيكم يعني شقد تسوى هاي؟ شوفوا، بتعرفوا شقد حقها؟ والله 20,000، 20,000. تصوروا هاي شقد حقها. اسمعوا شوفوا، هاي 6000، 6000 54,000. هاي 6000. تصوروا يا شحاطة، كثير أسعار غلا ما طبيعي والله العظيم. قال بعدي ماركة هي هلا هي عادية في أسعار. تعي لحظة، يا يوي 14,000 يا يا جماعة 14,000. هي عادية يعني إيش يعني؟ شايفين جلطكم يعني. الألبسة نفس الشيء. ياي شوفي كثير حلوة هي، بس أسعارها ما طبيعي. شوفوا شيء هون حلو كثير كثير، أنا بحب هيك شيء فساتين، بس أسعارهم wow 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 جد ما بتصدقوا. لحظة ما فيكو هاي سعر، لحظة لحظة أشوف. يا 8750، طلعوا 8000. ياي اسعار يا جماعة نار نار نار. لهون بنكون خلصنا على الفيديو اليوم، بتمنى يكون عجبكم الفيديو، اللي عجب الفيديو يحط like، والما مشترك بالقناة يشترك. بشوفكم فيديوهات جديدة.